واش مذاق هاد الشاورما اللي دقت في البحر هو نفسه اللي دقت في البر؟ وراكم عارفين الجوع اللي كيجيكم ملي كتكونوا وسط من البحر. Capitaine، كي جاك الشاورما ديال حارة الشاورما؟ لا، صراحة تبارك الله. كاينه البنه. آه، كاينه البنه، لا من ناحية الديكور ولا من ناحية اه لا، ال packaging عندهم واعر، package صراحة رائع. حتى le goût ديالو تبارك الله زوين. صحة وراحه. Surtout هنا في البحر. اه، البحر كتفتح لك الشهيه. باش نكتشفوا هاد الساندويتش نبداو بعدا بالبر. مرحبا بكم في حارة شاورما. هادي حارة الشاورما ديال المضيق، وكاينين في شارع لالة قراب المحطة الطاكسيات الكبار. مطعم 100% مغربي متخصص في الشاورما. الشاورما ديالهم بلمسه مختلفة على الشاورما اللي مولف انا كندوق. الفرع ديال المضيق ومارينا سمير عندهم شاورما ابتداء من 29 درهم، وراه عندهم فروع اخرى في مدن مختلفة بحال كازا، الشاورما فيها ابتداء من 25 درهم. ما تعجبوش الا لقيتو الصف بحال هذا عندهم في المضيق. انا الحاجة اللي تعجبت لها هو انهم دغيا جابوا لي ال commande مورا ما جلست. صحتين وهنا. الله يحفظك، شكرا. ال service عندهم احترافي. وراه نسيت ما قلت لكم، راه كيبقاو حتى 7 الصباح. انا حتى لدابا جربت الشاورما د كازا، مارينا سمير.